سلام، اهلا بكم. في هذا الدرس سوف نتعلم عن les fonctions في JavaScript. Donc من اجل هذا الشيء قمت بانشاء file function 4 ici، new project، new comme ça، create cat function html document عادي جدا. En plus كتبت هنا function، كتبت هذا الكود وبهذا سكريبت باش نكتبوا الكود تاعنا JavaScript ici. Donc هنا نطلقوا منا ال JavaScript تاعنا. Donc نرجعوا للموضوع تاعنا، les fonctions. Les fonctions en général في ال JavaScript كيما كاع les fonctions في langage de programmation، الدور تاعها هي وش هي؟ هي اصلا داله على نفسها. كنقولوا fonction ولا داله، يعني تقوم بعمل معين في جهة معينه، وحنا نعيطوا لها هذه la fonction، يعني الكود يجي تكزيكيتا يعني étape par étape، après يلحق un certain moment يلقى fonction، هذه la fonction تعمل عمل معين، يعني يلقى appel تاع fonction تعمل عمل معين، يعني يروح ال compilateur يعيط لهذه la fonction تأدي المهام تاعها، après يعاود يرجع للسطر ويكمل l'exécution تاعو. En général، structure générale تاع la fonction في ال JavaScript comme toutes les fonctions، voilà. كيما قلت، هذه هي الفائدة تاع l'éditeur. Voilà، عطانا fonction، عطانا اختيارات، نكتبو fonction. هذه هي structure تاعها، تكتب fonction، après تمدلها الاسم تاعها واش تعمل، par exemple calculate une fonction calculateur، يعني تعمل ال calculatrice. هذه la fonction واش هي؟ نقولوا fonction، par exemple حنا نقولوا هذه la fonction تعمل هذه العملية الرياضيه، تعمل هذا الشيء كله اللي درناه في الدرس السابق. يعني عندها وش هي؟ عندها des paramètres تستقبلهم. Donc عندها en gros deux paramètres، i et j. I et j تستقبلها، voilà. Donc paramètre i et j. Donc fonction تستقبل deux paramètres i et j. هنا واش تعمل هذه la fonction؟ تعمل العملية كما قلنا اللي هنا، هذه العملية اللي تقوم بها la fonction، يعني تستقبل i et j، وبعد après ال i et j هذه تستعملها في هذه العملية الرياضيه. وكما قلنا après تعمل العملية تاعها الرياضية وتجي دير console، يعني نفس الشيء. Donc هذه fonction عادي جدا كتبناها، هذه العملية الرياضية عرفناها كيفاش يعني تتم، هذه العملية الرياضية عرفناها كيف تتم. Donc حنا الشيء المهم هو انه عرفنا fonction، نكتبو fonction، après le nom تاع la fonction، نفتح des accolades. Si la fonction تستعمل des variables كيما هنا i j، قلنا تستقبل deux variables i et j، وهذو les variables i et j تستقبلهم باش تقوم بالعملية الرياضيه. يعني هذه هنا كلش معرف، تقوم بالتخزين هنا، تخزين s تحطو في ال s، après تافيشي. Donc هذه ال fonction تقوم بهذه العملية الرياضيه. Donc c'est une calculatrice، نقدروا نعتبروها calculatrice تقوم بهذه العملية الرياضيه. Après حنا وش يخصنا؟ Donc par exemple نجيو نيكزيكيتيو، يحافظ لنا على ال deux. حنا رانا في ال cat، donc cat. Donc كيما رانا نشوفو ما كان ولا شيء، ما كان حتى حاجة هنايا. علاش؟ نعاودو نكونفيرميو، ولا شيء، يعني structure تاع HTML عادي، ما كان يعني، ولكن حنا قمنا ب implémentation تاع une fonction. Donc هنا يخصنا واش يخصنا؟ يخصنا نديرو appel لهذه la fonction باش تولي تعمل. Donc هنا لازمك تعمل لها appel، يعني تعمل لها appel من نفس script JavaScript ou bien من un autre script JavaScript، انت ولك الخيار. Donc حنا نعيطو لها appel منا qui s'appelle calculate، voilà، عطانا direct calculate. هنا كيما راكم تشوفوا عطانا، قال لك دخل ال i وال j. كل ما ندخل لازم ندخلوا ال i وال j اللي راح هنايا، هو راح يستعملهم هذه la fonction calculate. ندخلوا par exemple 2 et 4، 2 et 4. Donc هنا قمنا بعمل نداء لهذه la fonction. Donc هذه la fonction واش دير؟ تقوم بحساب 2 في 4، mais وراح تحط ال résultat. Donc نيكزيكيتيو هكذا ونشوفو النتائج، يعني نمشيو step par step. Donc le résultat est 5. Donc هنا كيما راكم تشوفوا هنا directement يعني كرينا fonction عادي جدا كيما قلنا structure تاعها تكتب function calculate i j، هذو les deux paramètres i j، ومن بعد après يشوف العملية اللي قامت بها ال calculatrice وبهذه la fonction قامت بهذا العمل. حنايا باش نعيطوا لهذه la fonction اللي تقوم بهذه العملية juste كتبنا calculate الاسم تاعها ومدينا les deux paramètres i j اللي هما هنايا، وال compilateur قام ب le reste، يعني قام بالعملية الرياضية اللي لازم. Donc هذا هو في هذا الدرس، هذا هو structure général كيفاش نديفينيو une fonction في ال JavaScript. و bien sûr المهمة تاع ال JavaScript هي انه عفوا المهمة تاع la fonction في ال JavaScript هي انه تلخيص، نقدروا نقولوا تقلص من الكود. يعني au lieu تاع يعني هذا الكود نكتبوه في un script، c'est juste نكتبو هذا الكود اللي كان هنا، يعني au lieu نكتبوه directement في ال JavaScript كتبناه في une fonction، ومن بعد après هذه la fonction عيطنا لها، نقدروا par exemple ici voilà une ligne، une fonction une ligne، après عيطنا لها في une ligne. Mais par contre هنا شوف شحال ligne كتبنا، شحال ligne كتبنا. Donc هنا راهي تقلص لنا، تربح لنا الوقت وتقلص لنا. وكذا هو ما نلتقي في دروس اخرى بتفاصيل اكثر ان شاء الله.